ما بعثلكش تصويرتي، نخاف. اه، وإلا ما تبعتيليش نشوفك وقت ما ديريش فيا confiance. تبعت لك دروك. وإلا ما ديريش فيا confiance نحبسو هنا خير، علاش نقعدو كيف كيف؟ ما تخلقش، دوك تبعت لي. اه normal، نعرفهم، ما تخافيش، بعتيلو. شوف شوف، هاي لحظة. صاحبي انت vrai ماشي ساهل. ما تقلقش يا ودي، هذا والو، مازال كاين خير قدام. شوف يوسف، انا نطلع للدار نبدل نريح شوية ونعاود نجي. خلاص، خذ راحتك، انا هنايا صح اخو. كيفاش يوسف؟ خويا. لاباس لاباس. بيبي؟ والله راك الحمد مليح؟ لله يا. توحشني واقيلا، جيت تشوفني. la vérité جابتني طريق من هنايا، عندي شغل هنايا. خلينا، على بالي بلي عندك عفسه تقولها لي، اهدر اهدر. والله حبيت تسقسي على وحده هنا، هذيك اخت محمد اللي راه في الغربة. اه، على بالي بلي قال لك على تصاور وما حبيتش تقول لي، حشمت مني. ما هضر لي والو. والله من عزها فيك، نوري لك تشوف. والله ما قال لي والو اخو. هذه باباها راجل، خوها راجل، ربي يهديك يا اخو. خلينا، بديت حبيت تولي لي داعي هنايا، خطينا، ما تفتيش عليا. اسمع، ريح هنايا، راح نشري ونعاود نولي، عندي ما نوري لك. الو يما. حقيتك باش تجي تخير معايا. دقيقة دقيقة برك، حبيت نقول لك برك على هذيك l'affaire تاع الخطبة والاخرى غير annulée. علاش؟ غير خير؟ اه والو برك، الطفلة ظهرت بلي مخطوبه. قدر الله ما شاء فعل. صح. ما تقلقش وليدي، ما تقلقش. اه خلاص صح. ليس من البطولة أبدا فضح أحد. أيظن الفاضح أنه اكتشف ثروة حين انتهك ستر الله على الآخرين وأبان سيئاتهم؟ إنهم بشر يخطئون ويصيبون. أو حين تعدد زلات أخيك وأخطاءه وما لا يعجبك منه تظن نفسك كاملا، بل تظهر كشخص يؤكد نقصه بتتبعه لنقائص الآخرين، كشخص يؤكد نقصه بتتبعه لنقائص الآخرين.